بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بيكم وازيكم وربنا يتقبل. خلاص يا جماعة، فاضل 5-6 أيام ويخلص رمضان، وكأني بقول يا اللي ما اجتهدتش في ال 22-23 يوم اللي فاتوا، ربك سبحانه وتعالى فتح الأبواب لغاية آخر لحظة، لغاية أذان مغرب آخر يوم من رمضان. اجتهد وما تيأس وابذل الجهد، يمكن يقبلك في آخر يوم. يمكن كل اللي اجتهدوا ييجوا في الآخر ويكسلوا ويتعبوا، وتيجي أنت تجتهد ويكون ليلة القدر في ليلة من هذه الليالي. ما حدش يا إخواننا، ما حدش يظن أن الله تبارك وتعالى لن يقبله، ما حدش يقول ده أنا خلاص فاتت الفرصة. طول ما فيك لسه رمق، وطول رمضان لسه ما خلصش، وبعد رمضان برضه. فابذلوا الجهد يا إخواننا، ابذلوا الجهد كده وتوكلوا على الله واعبدوه يعني بكل ما أوتيتم من قوة. أقبلوا على الله بكل قلوبكم. يعني حبيت أبدأ الحلقة بهذا المعنى، لكن الحقيقة حلقة النهاردة بتدور حوالين محور واحد فقط. حلقة النهاردة بتتكلم عن صلح الحديبية، وهو الحقيقة زي ما انتم شايفين كده احنا ماشيين. مرة بنتكلم على الإطار الاجتماعي اللي النبي صلى الله عليه وسلم عمله في المدينة، حلقة امبارح فاكرين، وقبليها كنا بنتكلم عن معركة من المعارك، غزوة الخندق. وتحسوا ان سيرة النبي غنية جدا. عايز تتكلم إدارة هتلاقي إدارة، عايز تتكلم إصلاح اجتماعي هتلاقي إصلاح اجتماعي، عايز تتكلم على يعني الطاقة الروحية والإيمانية هتلاقي. النهاردة بقى حاجة تانية خالص، عايز تتكلم عن علاقة القائد النبي صلى الله عليه وسلم، القائد بالناس، وتتعلق بفكرة القائد. وحلقة النهاردة كلها البعد السياسي فيها كتير قوي، مش أنا اللي حطه، هي الحلقة كده، هي الحلقة كده كلها بتتكلم عن سياسة النبي صلى الله عليه وسلم. هتبص تلاقي عمق غير عادي، هتبص تلاقي ان كلمة السياسة غير ما بيظنها البعض الآن كلمة يعني تعني اللف والدوران وتعني، هتلاقيها كلمة عظيمة جدا. يمكن الشباب والبنات يتعلقوا بيها ويقولوا ما أعظم هذه السياسة. احنا لا نخجل من كلمة سياسة طالما هي بالنظافة دي، طالما هي بالقوة دي، طالما هي وراها رسالة عظيمة زي كده. خليني أقول لكم يا جماعة قبل ما أتكلم عن صلح الحديبية إن احنا مش عايزين وإحنا ماشيين في أحداث السيرة ننسى الموضوع الأصلي. إيه الموضوع الأصلي؟ موضوع هدف السيرة كلها أصلا، موضوع النبي صلى الله عليه وسلم. أنا بخاف يا جماعة أن احنا أثناء الأحداث والحروب وحديث الإفك وغزوة الخندق ننسى الموضوع الأساسي. إيه الموضوع الأساسي؟ إن هي رسالة لإصلاح الأرض. يعني كل اللي بيحصل في الأحداث دي، لأن أنت ممكن تدخل جوه غزوة الخندق وتغوص فيها وتنسى الإيه؟ الموضوع الأصلي إيه؟ عايزين نصلح الأرض. موضوعك إيه الأصل يا رسول الله؟ أن الحق يسود الأرض، أن قيم عظيمة تملى الأرض، رسالة لإصلاح الأرض. فاوعى أثناء ما أنا بحكي إنك تنسى الموضوع الأساسي. من أول يوم، من ساعة ما بيقول لهم يعني قولوا لا إله إلا الله تفلحوا لغاية النهاردة صلح الحديبية، النبي عنده هدف أساسي كبير. ناس كتير يا أخوانا أثناء موجة الحياة، وممكن تبقى بتصنع معانا الحياة، وممكن يبقى شغال، وممكن يبقى دكتور في الجامعة عايز يخترع اختراع عظيم، وكانت نيته في الأول إنه عايز يعمل إصلاح للأرض ويقدم شيء عظيم للإسلام، لكن بعد شوية ينسى. فأنا بفكركم بالحكاية دي لأن لها علاقة قوي قوي. طول ما احنا ماشيين اوعى تنسى إن الهدف الكبير إصلاح الأرض. هتيجي حاجات مرحلية صغيرة، اوعى تنسى، اوعى تنسى. يا ناس، يا شباب، يا اللي في يوم من الأيام كانت نيتكم إن أنتوا عايزين تعملوا حاجة للإسلام ولبلادكم، والدنيا خدتكم ونسيتوا الهدف الأساسي. اتعلموا من النهاردة إن الهدف الأساسي لو غاب عنك هتتلخبط. وأنا بقول لكم ما تيجوا نخلي في رمضان وبعد رمضان هدفنا الأساسي إصلاح الأرض. مش إحنا بنحكي كل ده عشان كده يا إخوانا؟ هو إحنا بقالنا 30 يوم بنحكي إيه غير هو المعنى ده؟ حواليه عمالين نلف وندندن، كل دوراننا علشان نقول شوفوا الرسالة غالية قد إيه تعيش من أجلها. تيجي نعمل نهضة نصلح فيها الأرض، تيجي نقلد الحبيب صلى الله عليه وسلم ونستفيد من هذه التجربة الإنسانية العظيمة. أنا حبيت بس أقول الكلام ده في الأول لأن كل اللي جاي ماشي خليك فاكر إن في هدف كبير فوق اسمه إصلاح الأرض، واوعى الأحداث تاخدك وتنسيك. تعالوا نمشي مع الأحداث. هو الوضع إيه دلوقتي؟ إحنا دلوقتي يا أخوانا سنة 6 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. الوضع ايه؟ الوضع انه قريش خلاص ايه؟ انهكتها الحرب، تعبت. ما هي حاولت بقى بدر واحد والخندق ما نفعتش. وبعدين خلي بالكم هي في الخندق وصلت لايه؟ وصلت ان هي عرفت انها مش هتقدر لوحدها، فجمعت كل العرب
وجمعت يهود بني النضير وراحوا وحصروا المدينة وفشلوا، ومات منها 70 واحد ومات قادتها واتضرت التجارة بتاعتها. وبالتالي قريش في وضع أنا مش قادر أحارب تاني، أنهكت، أنا مش هقدر أهدد المدينة تاني. والنبي زي ما أنتم فاكرين عبر عن الكلام ده لما قال اليوم نغزوهم ولا يغزونا، بس ما قالش هنغزوهم إزاي، هل مقصود بيها حرب ولا حاجة تانية؟ بس خلاص الدفاع، هجوم قريش علينا انتهى، ما عادتش تقدر. رؤية النبي للمرحلة كانت واضحة قوي. طيب دي قريش. طب المنافقين زي قريش، فشل ذريع. حاولنا عسكريا ان احنا نتفق مع قريش وفشلنا، حاولنا اعلاميا ان احنا نفتت المجتمع دون، امبارح حديث الافك وفشلنا. يعني عايز توصل ليه؟ عايز اوصل المدينه بقت مستقره تماما. سنه 6 المدينه مستقره، المدينه في امان، المدينه في امان من العدوان الخارجي وفي امان من الايه؟ من المحاولات الداخليه. المدينه بقت في قوه داخليا وخارجيا. طب ايه؟ طب يبقى ايه؟ نعمل ايه دلوقتي؟ خلاص بقى نعيش عيشه هانئه مستقره، ونسعد في المدينه ونعبد ربنا ونعيش مع النبي هنا في المسجد النبوي، والحمد لله. ايه رايكم؟ موافقين؟ موافقين؟ لا لا، اوعى توافق. انت ناسي لسه كنت بقول لك ايه الهدف؟ ايه؟ شفت؟ اديك نسيت اهو. واحد هزلي دماغه وقال لي ايوه نعيش ونعيش في المدينه ونعبد الله. جميل قوي اللي انت بتقول، انا ضحكت عليك. لا، ده انا لسه قايل لك، ده انت نسيت في 3 دقايق. ده انا لسه بقول لك الهدف ايه؟ حمل الرساله للارض، نقعد في المدينه في حاله هانئه، ما عادش حد هيهددنا. مش ده الهدف. يبقى كده حاجه مرحليه ضحكت علينا. امال الهدف ايه؟ عايزين نصلح الارض. اصل انا بقول الكلام ده ليه يا جماعه؟ في ناس كتير بتسمعني هتتهدي في رمضان ان شاء الله، بيا او بغيري، برمضان بالله تبارك وتعالى، فيقول الحمد لله ان انا تدينت، يا سلام عرفت طريق الله وخلاص. لا يا استاذي، مش هو ده خطى الحبيب. ده انا بقيت بصلي، انا اسف. ده انا اتحجبت، انا اسف. ده انا بقيت بتقي ربنا في شغلي، انا اسف. ايه عايز ايه؟ مش كفايه. ايه المطلوب؟ المطلوب اكبر من كده. ايه؟ تعيش للرساله. مش بتقول على خطى الحبيب، مش بتحبه. مش بقالنا شهر عمالين نقول مين يعاد ومين يمشي على خطى الحبيب، وعمالين نبكي ونقول بقينا بنحبه قوي. ما هو ده طريقه، كان يقدر يعيش في المدينه في حاله هانئه. طب يبقى ايه؟ لا، عايزين نوصل الرساله للارض رغم ان المدينه بقت هانئه ومستقره. طب هنعملها ازاي يا رسول الله؟ يلا نوصل الرساله للارض. لا، مش هنعرف. ليه؟ صحيح قريش ما تقدرش تهاجمنا دلوقتي، لكن ما زالت العرب تدين لقريش. ما زالت العرب ما تقدرش تاخد خطوه مع النبي الا برضا قريش، لانها زعيمه العرب، لان موسم الحج عند قريش، لان الزعامه الدينيه عند قريش، لان التجاره عند قريش. صحيح قريش ما عادتش قادره تهاجم النبي، وصحيح بقى في قوتين في الجزيره، قوه المسلمين وقوه قريش، لكن العرب تدخل مع النبي ابدا. فاكرين لما قلنا ان سبب حرب غزوه بدر وغزوه احد كلمه خلوا بيني وبين الناس، سيبوني اكلم الناس؟ حتى بعد سنه 6 مش عارف يعملها. يعني لو عايز تقعد هانئ في المدينه يا رسول الله تقعد، لكن عايز توسع الرساله لسه في معركه مع قريش. يبقى الحل ايه؟ ماشيين معايا بالترتيب يا اخوانا؟ يبقى الحل ايه؟ الحل لازم في لسه خطوه تانية مع قريش، مش راضيه تخلي بيني وبين الناس. طب الخطوه دي هتكون ايه بقى؟ احنا دلوقتي في وضع قوه، عندنا حل من 2. يا اما حرب جديده مع قريش وشكلنا اكيد هننتصر فيها، خلاص قريش اتضعضعت، انهكت، واحنا القوه الصاعده، وجربونا 3 مرات وانتصرنا. يبقى الحل ايه؟ يا قريش انت لغايه النهارده مش عايزه تخلي بيني وبين الناس، انا حاجه حاربك في عقر دارك وقادر ان انا ادمرك. خلي بالكم بعديها ب2 فتح مكه، مش كده؟ كان يقدر يبدا بفتح مكه على طول، لا مش هبدا بفتح مكه. يبقى عندك حلين يا رسول الله عشان قريش تخلي بينك وبين الناس، يا اما الحرب والصدام، يا اما حية قريش بطريقه سلميه، اعمل معاها اتفاقيه انها تقعد على جنب وتسيبني اكلم الناس، مش كده؟ لو انت بتختار تختار ايه؟ انت عارف طبعا ان في صلح حديبيه، فهتقول لي ما هي باينه، اكيد هختار السلام. خلي بالك، انت اتقتل ولادك، انت اتطردت من بيتك، انت اتطردت من بلدك، انت اتخذت فلوسك، انت اتظلمت، انت عايز تنتقم. لا، تختار الحرب. عندك طريقتين. خلي بالكم، اول مره
يبقى متاح للمسلمين عند مفارق طرق تختاروا دي ولا دي. هل هو نبي الحرب ولا نبي السلام؟ خلي بالك قبل كده في بدر واحد ما كانش عنده اختيار غير الحرب، لان قريش فرضها عليه. لكن الان هو اللي بيختار، اول مره النهارده في سنه 6 هو اللي بيختار. ده اكبر دليل يترد بيه النبي اختار ايه. عشان بس يا اخوانا مش الاصل في الاسلام ان احنا عايزين نحارب ابدا. اهو يا رسول الله قدامك السكتين، والسكه الاولانيه انت قادر عليها وهتنتقم منهم وهناخد بطارنا وهنأذي اللي اذونا وهنقدر عليهم وهندمرهم ونقدر نخليها حمام دم لو شئنا. والسكه الثانيه طب ما نحيد قريش بطريقه سلميه. هتختار ايه يا رسول الله؟ لا مش رسول الله وبس، المنهج القرآني الاسلام ربنا. لا السلام. لو قدامنا الاثنين السلام. معنى خطير ومهم قوي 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 لناس كتير فاكره ان الاصل الحرب. لا مش الاصل الحرب، الاصل السلام. الا اذا اضطررنا للحرب لضياع حق او مش عارف توصل الرساله زي ما شفنا في بدر واحد. واضحه كده؟ هتعمل ايه يا رسول الله؟ هو الحقيقه هو قدامه طريقين، فهو هيختار ايه؟ هنختار السلام. نختار السلام، نحيد قريش بطريقه سلميه عشان ما تمنعنيش اوصل، عشان تخلي بيني وبين العرب، عشان عايز اوصل الرساله. شفتوا يا جماعه الهدف؟ شفتوا طول ما احنا بنتحرك الهدف باين ازاي؟ اوعى الاحداث تخليك تنسى الهدف. طيب بس قريش معانده جدا، مش هتقبل السلام، لان نفسيتها مش زي نفسيه المسلمين اللي ممكن يسامحوا رغم انهم اتاذوا. لان مين قاده قريش دلوقتي؟ عكرمه بن ابي جهل، كله عند عشان ابوه ابو جهل. مين قاده قريش دلوقتي؟ صفوان بن اميه، كله عند عشان ابوه اميه بن خلف اللي كان بيعذب سيدنا بلال. مين قاده قريش دلوقتي؟ سهيل بن عمرو، كله عند وغل عشان هو سيد قريش واتاثر في بدر. وبالتالي العند شديد. فاحنا عايزين خطه. شوفوا سبحان الله. طب ما نروح للحرب بقى ونخلص يا عم، دول عند بعند بقى يروحوا لا، عايزين خطه نجبر قريش على قبول السلام. وصلت؟ يعني شوفوا لاي درجه الحرص على السلام. دول ناس ما يستاهلوش وانت قادر تدمرهم. وهيطلع عليهم في فتح مكه، بس برضه مش هيدمرهم. فتح مكه لما هيخونوا صلح الحديبيه، يعني هو قادر جدا. لا معلش نصبر ونجبرهم على السلام. طب هتجبرهم ازاي يا رسول الله على السلام؟ هنا بقى يحصل شيء عظيم جدا. ايه؟ الله سبحانه وتعالى يلهم النبي بالطريقه عشان تعرف يا اخوانا، ويلهمه باشاره مش بوحي. اشاره ايه؟ رؤيه في منام، عشان يقول لنا الاشارات باقيه معاكم اليوم القيامه. انتوا كمان هبعت لكم اشارات. ولو كان بوحي كنت هتيجوا تقولوا ما هي الحاجه اللي غيرت الاحداث بقوه كان وحي، فاحنا ما عندناش وحي. هو الوحي اللي دل النبي يعمل ايه؟ اشاره. وانتوا كمان هتتبعت لكم اشارات كتيره. رؤيه في المنام يراها النبي صلى الله عليه وسلم. ايه هي الرؤيه؟ خلي بالكم رؤيه الانبياء حق، فمش كل واحد بقى يشوف لي رؤيه يقول لي بس لقيت الاشاره. لا يا ايه الرؤيه اللي شفتها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ شاف ان هو داخل المسجد الحرام معتمر، وصحابته معاه مقصرين ومحلقين رؤوسهم آمنين لا يخافون. فأولها النبي صلى الله عليه وسلم إن هو هيعتمر، باينة جدا. كويس؟ هي دي الإشارة. هنحرك السلام بالعمرة. إزاي؟ نطلع نعمل عمرة. عمرة؟ مبادرة. أنا جاي أعمل عمرة. إيه المبادرة في العمرة؟ وبعدين معقول أنت بتتكلم جد عمرة؟ ده إحنا بقالنا كام سنة في حرب. ده احنا بقالنا 6 سنين في حرب. ده احنا مطرودين منها، بقالنا 6 سنين براها. عايزنا نرجع لها معتمرين من غير سلاح في عقر دارهم، نقول لهم جايين نعمل عمره وهم اللي منعنا من الدخول؟ ازاي؟ مبادره. فاكرين يا جماعه لما كنت بقول لكم النبي صلى الله عليه وسلم هو دايما صاحب المبادره وقريش رد الفعل؟ تعالوا اوريكم بس حلاوه وقيمه المبادره دي. ايه قيمه عمره؟ انا عارف ان انتم الناس ما قالتش يا ما شاء الله دي جامده جدا، لان انتم مش شايفينها. اخليكم تشوفوها. والصحابه ما كانوش شايفينها زينا. ايه يعني هنحرك السلام بعمره؟ يعني ايه اللي فيها؟ وما شافوهاش الا بعديها بسنه. بس احنا النهارده هنجيب من الاخر وبعدين نرجع للاول. خلي بالكم لما هيطلع النبي يعمل عمره بيحرق قريش سياسيا احراق شديد، لان قريش قدامها حل من 3. تخيل احنا متخانقين بقالنا 6 سنين ولقيتني قدام باب مكه.
بلبس الاحرام بقول لبيك اللهم لبيك، وانت عامل معايا حرب. وقريش زعمتها الدينيه راجعه لايه؟ انها ما بتمنعش حد داخل مكه ان هو يعتمر. لقيتني قدامك حل من 3. فاكرين الهدف اللي فوق؟ ايه الهدف؟ حمل الرساله للارض، عايزين الجزيره تسمع الرساله. قريش منعاهم. قريش قدامها حل من 3 لو انا جاي معتمر. الحل الاولاني انها تمنعني، ولو منعتني هي اصلا مش هتقدر تمنعني لسببين. السبب الاولاني ان هي زعيمه الجزيره اللي بتقول انا ما منعش حد من دخول الكعبه، وبالتالي لو منعت تفقد زعامتها الدينيه في الجزيره العربيه، فمش هتعملها. الحاجه الثانيه انها لو منعتني ممكن اعلن عليها الحرب وانا اقوى وهي عارفه، وبالتالي لو حصل كده هي منهكه، فهي مش هتعمل البديل ده. لكن افرض انها منعت النبي، يعني تعال نقول الحل الاول اللي قدام قريش انها منعت النبي، يكسب ولا ما يكسبش؟ يكسب جدا. ليه؟ لأن قريش شايعة في الجزيرة العربية إن محمد وأصحابه متمردين، خارجين عن القانون، خارجين عن النظام. طب إحنا جايين نعمل عمرة. لو رجعتنا قريش يحصل إيه في الجزيرة العربية من القبائل؟ تعاطف معنا، فتبدأ الجزيرة تسمعنا، وهو المطلوب. مش إحنا عايزين نوصل الرسالة؟ فيبقى لو منعتني هوصل الرسالة. طب البديل التاني اللي قدام قريش إيه؟ تسيبني أدخل. لو سابتني أدخل برضو كسبان. ليه؟ لان انا هبقى قلت للعرب انا دوبت المشكله اللي بيني وبين قريش، اسمعوني بقى يا عرب، فيسمعوني، ده ما عادش فيه مشكله. البديل الثالث انها تقول لي ما تخشش بس نتفق على صلح، ما تخشش السنه دي ونعمل صلح بيننا وبين بعض، ابقى كسبان اكتر واكتر واكتر. لان احنا لو عملنا صلح فالعرب تقول لها خلاص، تقول ما عادش فيه مشكله، يبقى نسمع محمد بيقول ايه. يبقى انا لو اتمنعت كسبان، ولو دخلت كسبان، ولو اتصالحت كسبان. شايف صلى الله عليه؟ انت شايف يا جماعه، شايف لما نقول كلمه بقى سياسه النبي صلى الله عليه وسلم، احنا ساعات بنسمع كلمه سياسه نقول حرام او بنبقى مش عايزين عشان دي كلمه عيب او ما ينفعش ان احنا نسمعها. لا، والشباب والبنات يسمعوها ويعرفوا ان النبي، وان الكلمه دي النبي صلى الله عليه وسلم احسن من اجدها في الكون، ولا احسن سياسيين في العالم. فشوفوا كسبان كسبان كسبان. فيبقى العمره سكه، واحنا فعلا عايزين نعمل عمره، احنا مش بنخادع. لكن العمره لها بعد سياسي خطير في ايه؟ في توصيل الرساله اللي هي الهدف الكبير. فانا عيني على الرساله، عايز اوصل الرساله باي طريقه، بس الطريقه نظيفه. هطلع اعمل عمره. عملت العمره كسبت، منعت من العمره كسبت، اتصالحت كسبت. انا عايزك في ضوء دون تتخيل ان قريش قدامها ايه. يعني ايه اللي تقدر قريش ان هي تعمله؟ تقدر قريش قدام كل الكلام ده انها تعمل حاجه واحده بس. عارفين ايه هو؟ انها تقول ان محمد مش جاي يعمل عمره، ده جاي يحارب. مش كده؟ يعني ده البديل الوحيد اللي قدام قريش. يقوم النبي يحط خطه مضاده سياسيه خطيره. اول حاجه هيعملها ايه؟ هيطلع في شهر من الشهور الحرم. انا مش جاي احارب، بدليل ان انا اخترت الشهر ده اللي اعمل فيه العمره. شوفوا يعني تحس ان انت بتتكلم عن مين ده؟ عظيم. شفتوا امبارح كان عظيم في سياسته الاجتماعيه، واول امبارح عظيم في علاقته بالصحابه، والنهارده عظيم في سياسته مع العالم. مين اللي يجمع كل نقاط العظمه مثل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ فهتعمل ايه يا رسول الله؟ اول حاجه هروح في الاشهر الحرم. تاني حاجه هيعمل حاجه خطيره جدا. مش هقول بس للمسلمين يطلعوا معايا العمره، للمسلمين وغير المسلمين. اللي عايز يعتمر من القبائل المحيطة بالمدينة يطلع معايا حتى لو مش مسلم. ليه؟ ليه يا رسول الله هتعمل كده؟ هو أنا لما كنت بحارب قريش كنت بحاربها بالمسلمين ولا بس، ولا المسلمين وغير المسلمين؟ بالمسلمين بس. لكن أنا المرة دي طالع سلم، فأنا عشان كده واخد معايا غير المسلمين، وبحول القضية من قضية المسلمين بس لقضية العرب. شوفوا يا جماعة، ما قفلش القضية على المسلمين بس. لو قدرنا يا جماعة إن قضايا المسلمين النهاردة ندخل فيها متحدة، ندخل فيها جهات دولية، ندخل ونعمل شراكات معاهم، علشان ما تبقاش قضيتي لوحدي وفي الآخر يبقى مني لا، النبي ما يبقاش منه لقريش بس. شوفوا التخطيط. بس خلي بالكم، معنى إن هو هياخدهم معاه إن النبي مؤمن وقادر على التعايش مع غير المسلمين. صح ولا لا؟ ده هياخدهم معاه المسافة دي كلها. يبقى لما نيجي احنا دلوقتي يا مسلمين ونقول احنا ما بنتعاملش مع غير المسلمين، انا ما اعرفش اتعامل اصلا، انا لا استطيع ان انا ده مش سياسه النبي صلى الله عليه وسلم.
ده هو اللي طلب. بس خلي بالك يا رسول الله هتاخدهم، هتاخد غير المسلمين تحت رايتك وتمشي بيهم المسافه دي كلها، ودي شعيره دينيه. ايوه هاخدهم معايا، علشان تبقى القضيه مش قضيتي انا لوحدي وقضيه المسلمين لوحدي، قضيه العرب. فلو قريش منعتنا تبقى منعت العرب، ما منعتش المسلمين. ايه رايك في التخطيط؟ صلى الله عليه وسلم. يؤمن به ويعجب به المؤمنين، يؤمن به ويعجب به المثقفين، يؤمن به ويعجب به المصلحين الاجتماعيين، يؤمن به ويعجب به السياسيين والمفوضين. فهيعمل دي، وهيعمل حاجه ثالثه خطيره جدا. كل ده عشان يبوظ على قريش انها تقول ده طلع يحارب، مش هيعرفوا يقولوها. ايه الثالثه اللي هتعملها يا رسول الله؟ هاخد معايا الهدي، هسوق الهدي معايا. ايه الهدي؟ الخرفان اللي هتتذبح. هتاخدها ليه؟ عشان اثبت حسن النيه، انا جاي للعمره وادي الهدي معايا. انا عارف طبعا في ناس بتقول لك طب ما احنا بنطلع العمره وما بناخدش معانا هدي. ما هي الايه بتقول يعني واتموا الحج والعمره لله فان احصرتم فما استيسر من الهدي. لو هتتمنعوا خدوا الهدي. فاحنا الحمد لله ما بنتمنعش وبنيجي زي ما احنا عايزين وكده، ولو كنا هنتمنع كانت الطيارات دلوقتي تبقى مليانه خرفان يعني عشان الناس تذبح وحاجات زي كده. فالحمد لله ان ما فيش منع والطيارات ما فيهاش خرفان. لكن المهم ان النبي صلى الله عليه وسلم احتمال نتمنع، فواخد معاه الهدي. خلي بالك اخذ الهدي ده سياسه عميقه. ليه؟ فيها حسن نيه. يا قريش اهو بصي، يا عرب خلي بالكم انا جايب معايا ايه، كل الناس تشوف انا مش جاي حاجه. وحاجه تانية فيها تهديد، لو منعتموني هذبح الهدي وكل العرب هتعرف ان انا ذبحت الهدي عشان منعت من الدخول. شفتوا فجمعت اخذ الهدي بين الترغيب والترهيب، بيهدد قريش وفي نفس الوقت بيقول لهم انا جاي للسلام. ايه رايك في سياسه الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ناس كتير يا جماعه بتعجب بالسياسيين، يقول لك يا شفت فلان السياسه، شفت غاندي عمل ايه، طب شفت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتحرك ازاي؟ وبمنتهى البساطه. بس من اجل ايه؟ مش من اجل الحرب. ياما سياسيين قالوا عليهم عبقره في فن الحرب، اما النبي اليوم في فن السلام. كل ده يا رسول الله بتتحايل عشان تزنق قريش تضطر للسلام. ما تطلع جيش وتخلص عليهم يا رسول الله. لا مش ده الاصل. يا رسول الله ده الصحابه مشتاقين الى الشهاده. ايوه مشتاقين الى الشهاده لما يكون في جهاد، لما يكون هناك داعي حقيقي يدعو الى ذلك في وقت صحيح في مكان صحيح بطريقه صحيحه. لكن لو نستطيع ان احنا نحصل بالسلام نفعل ذلك. فيطلع النبي صلى الله عليه وسلم ويسوق الهدي. حاول تتخيل معايا الروح المعنويه للصحابه عامله ازاي؟ عامله ازاي الروح المعنويه للصحابه؟ تخيل المهاجرين بالذات فين؟ في السماء فرحانين. النبي صلى الله عليه وسلم لبس لبس الاحرام وقال اني مرتحل بالعمره فتجهزوا. فيبدا الصحابه 1400 صحابي وياخدوا معاهم الهدي بتاعهم. انا عايزك تتخيل بقى نفسيتهم، يا هشوف بيتي، بلدي حبيبتي بقالي 6 سنين ما شفتهاش. اللي يعرف الشعور ده يا جماعه اللي قاسى البعد عن بلده ومش عارف يروح لها. 6 سنين مش ممكن ما تحسوش باحساس الصحابه انتوا دلوقتي، لكن اللي داقوا يعرف قد ايه فرحه الرجوع لبلده طعمها قد ايه. النبي 6 سنين والصحابه بيوتنا شكلها ايه؟ يا ترى مكه اتغيرت؟ وكمان هنشوف الكعبه وهنطوف. حاسس الروح المعنويه عامله ازاي؟ حاسس بالفرحه. خلي بالك طول ما احنا ماشيين ورا الرساله، في ناس هتنسى وتفتكر ان هي الموضوع العمره وبس. احنا الموضوع ايه؟ عايزين، احنا رايحين اصلا ليه؟ خلي بالك اوعى تنسى الهدف الاصلي الرساله. فطالعين، هيبدا النبي صلى الله عليه وسلم يتحرك، هنوصل، ماشيين في وسط الطريق. عرفت قريش، اقسمت قريش لا يدخل علينا ابدا، لا يمكن يدخل. عند قريش باين، بس هنزنقهم دلوقتي، اصبروا واحده واحده. لا يمكن يدخل علينا. طب هنعمل ايه؟ نطلع كتيبه من 200 فارس، مش هم جايين معتمرين واخدين معاهم بس الاسلحه بتاعت الاستخدام الشخصي ومعهمش غير 40 فرس. عباد بن بشر ومعاه 40 فرس بس عشان حمايه المجموعه، لكن مش للقتال. نطلع 200 فارس بقياده خالد بن الوليد يقابلهم في السكه قبل ما يوصلوا مكه، لان لو وصلوا مكه وجم على حدود مكه يبقى منعناهم، لكن لو منعناهم في نص الطريق تبقى مناوشات وحرب. فاهمين الفكره؟ فكره برضو يعني بيفكروا يعني.
لو منعناهم في نص الطريق العرب ما تقولناش منعتوهم من دخول الكعبة، لا دي كانت معركة. ويا سلام يا خالد لو احتكيت بيهم وعملنا كده صدام ويبان ان هم اللي غلطانين واحنا نروج الاشاعة. يطلع خالد بالجيش بال200 فارس ويستنوا في منطقة النبي صلى الله عليه وسلم له عيون في كل مكان. صلى الله عليه وسلم المخابرات بتاعت النبي صلى الله عليه وسلم شغالة ما شاء الله، مسح الجزيرة. طلحة بن عبيد الله وسعيد بن زيد ما بيهزروش، ما فيش هزار. يطلع طلحة ويطلع سعيد يجيبوا آخر سيدنا خالد وواقف فين، يرجعوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله مستنيينك في الحتة الفلانية، قد لبسوا لباس الحرب وأقسموا وتعاهدوا ألا تدخلها عليهم أبدا حتى يموت آخر رجل منهم. الكلام كده، قريش بالتحدي ده. فقال النبي: أشيروا علي أيها الناس. كم مرة نقول أشيروا علي أيها الناس دلوقتي؟ مش كده؟ هل مر يا جماعة من يوم ما ابتدينا المدينة، هل مر حلقة ما جاتش كلمة أشيروا علي أيها الناس؟ بدر، أحد، خندق، مش كده؟ شوفوا الشعب المتلاحم، شوفوا الناس المتلاحمة مع النبي صلى الله عليه وسلم، شوف النبي صلى الله عليه وسلم اللي بيقول الكلمة دي عشان الناس تحس إن كلها إيد واحدة. هتشوف أثر أشيروا علي أيها الناس بعد شوية. لما القائد يدي للناس ويدي للشعب الإمكانية إن هي تقول، وكل مرة هو بيسمعها وبياخد وبيدي معاها، شوفوا هيتلاحموا وهيقووه قد إيه. هتشوفوا دلوقتي. وهيقووه قدام قريش. ولولا ان هم متلاحمين كده ما كانش النبي خد موقف قوي زي ما هنشوف دلوقتي. هنجي لها. اشيروا علي ايها الناس، قولي لي رايكم ايه. فيقوم له ابو بكر الصديق قال: يا رسول الله، والله ما خرجنا لنقاتل الناس، ولكن خرجنا للعمره، فان قاتلونا قتلناهم حتى نعتمر. دي وجهه نظر سيدنا ابو بكر. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. لكن ايه، مبدئيا متفقين ان احنا مكملين العمره، بس النبي مش عايز يحارب، هم بيتحرشوا بينا. فنادى النبي صلى الله عليه وسلم: من رجل يدلني على طريق وإن كان وعرا، حتى لو طريق وحش، أتجنب به خالد والفرسان فأصل إلى مكة. بص هنعمل إيه؟ إحنا عايزين نوصل لمكة، يعني أنت واخد بالك، عايزين نوصل لمكة عشان نزنق قريش، عشان نقول لها هتدخلينا ولا مش هتدخلينا ولا نمضي صلح. وصلت يا جماعه، وصلت. النبي صلى الله عليه وسلم بيتحرك ازاي، شايف ايه ده، ايه الرقي ده. انا ازعل قوي بعد ما نسمع الكلام ده ونلاقي شبابنا يعني يقصر الاسلام على العباده فقط. والعباده عظيمه، وانا ابتديت الحلقه بقول لازم نتعبد، دي هي دي طاقتنا، دي هي دي جنتنا ونارنا. لكن لما تقصرها على كده بس، عايزين شباب بيخطط، عايزين شباب يخش كليات اقتصاد وعلوم سياسية، عايزين شباب بيقرأ الأخبار وبيفهم في السياسة وبيتكلم فيها وبيشوف رؤية بلاده محتاجة إيه. عايزين ناس عايشة واقع بلادها، مش ناس منغلقة على نفسها حتى وإن كانت عابدة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مين يدور لي على طريق أكتنب بيه الوصول لخالد؟ خالد في الوادي اللي هناك ده، أنا عايز أتجنب الوصول إليه، عايزه يفاجأ بي على حدود مكة. فيطلع صحابي من الصحابة ويقول له: أنا أعرف سكة يا رسول الله، بس سكة وحشة جدا وعرة جدا. فيقول النبي: نعم، أيوة، نروح فيها. فيطلعوا من السكة دي. كل ده خالد مستني. يبقى مين اللي مخابراته أجمد، قريش ولا النبي صلى الله عليه وسلم؟ ناس مصحصحة يا عم، مش ناس نايمة يعني زي حالة ناس كتير دلوقتي. المهم يعني، فيعني مش زي حالتنا الآن وإحنا، لا، النبي صلى الله عليه وسلم يقوم لافف النبي صلى الله عليه وسلم ويدخل المنطقة الوعرة، ويتوغلوا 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 لغاية ما يوصلوا لمنطقة اسمها الحديبية. يفوق خالد بن الوليد بعد ما يكون المسلمين خلاص وصلوا، فيرجع بالفرسان جري ينذر قريش. يبقى فشلت الخطة، يبقى فشلت خطتك، وصلنا خلاص يا عم، ملهاش حل. وادي الهدي اهو، وادي لبس الإحرام، وادي التلبية لبيك اللهم لبيك، وادي مسلمين ومعانا ناس مش مسلمين وإن كانوا قلة جدا، وادي طالعين وبنقول لكم احنا عايزين نعتمر، وانا اسمي محمد بن عبد الله اللي جدي اللي حفر زمزم، ودول اهل البلد دي. هتمنعونا قدام العرب، ولا هتدخلونا ونزود الخلاف ونزيل الخلاف والعرب تسمعني، ولا تمضوا صلح والعرب برضو تسمعني؟ يعني كذبك كذبك. ملكش حل. قريش مزنوقه جدا. تعرف قريش ان النبي وصل عند الحديبيه، تقوم جاريه جمعه قادة الجزيرة العربية اللي جنب قريش، لأن الموضوع مش هيلحق يجيبوا كل قادة الجزيرة العربية، فتجيب قائد خزاعة، قبيلة خزاعة اسمه بديل بن ورقاء،
وتجيب قائد الأحابيش اسمه حليس بن علقمة، وتجيب قائد ثقيف في الطائف. فاكرين الطائف لما النبي حب يروح الطائف عشان دي القوة اللي جنب مكة؟ جابوا قائد الطائف اللي هو عروة بن مسعود. فاكرين الراجل اللي رد على النبي رد قاسي يوم ما النبي راح الطائف؟ هو ده، هو ده. يجيبوا الثلاثة ويقولوا لهم الحقونا، ويجتمعوا في دار الندوة. مين اللي مجتمع؟ عكرمة بن أبي جهل، صفوان بن أمية، سهيل بن عمرو، مع الثلاثة دول قادة العرب مع قادة قريش. في واحد مش موجود. فين أبو سفيان؟ أبو سفيان فين سيد قريش؟ اتكسر بعد الخندق. وقالوا له بقى إيه يعني دوره اتهمش مرحليا في الحديبية. فعكرمة وسهيل بن عمرو وصفوان هم اللي بيقودوا، وهم لسه شباب طايش، بالذات عكرمة وصفوان، وعايزين ينتقموا لأهاليهم، فبيتصرفوا بطيش، ما فيهمش الحكمة بتاعت الكبار. فدي ميزة نسبية للمسلمين. طيب وصلوا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية، ناويين على ايه؟ مكملين، مش كده؟ مش احنا متفقين ان احنا هنخش؟ يلا داخلين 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 داخلين. فجأة عند الحديبية ناقة النبي قامت بركت، فقالوا لها حل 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 في لغة العرب عشان يقوموا فتقوم وتقوم بركة تاني. حل حل، مفيش فايدة. يزقوها يدفعوها، مفيش فايدة، مش راضية تتحرك. فقالوا خلقت القسواء. ما سمعتش، عصت الرسول صلى الله عليه وسلم. فقال النبي ما خلقت القسواء وما ذلك لها بخلق. دي مش أخلاقها. دي ناقة النبي، أنا عارف أخلاقها، دي مش أخلاقها، أنا خبير بأخلاقها، دي مش أخلاقها. وما ذلك لها بخلق. طب ما إيه يا رسول الله؟ ولكن حبسها حابس الفيل. فيل مين؟ أبرهة. أبرهة ما دخلش ليه؟ ما قدرش الفيل يدخل ليه؟ تعظيما للبيت الحرام. طب والناقة دي ما دخلتش ليه؟ كأن الإشارة لو دخلت هيحصل صدام، استنى هنا. خلي بالكم مش وحي برضه، فاكرين الرؤية إشارة وهنا إشارة. كأن المعنى إيه؟ كأن يا رسول الله ما تتقدمش، لو تقدمت هيحصل صدام، وإحنا عايزين السلام مش عايزين الصدام، ابقى في هذا المكان. فيبقى النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المكان ويقول لن ندخل، انتظروا. خلي بالك الصحابة دلوقتي كل شوية بيحصل لهم إيه؟ الأول كانوا فرحانين قوي إن هم إيه؟ رايحين يعملوا عمرة، والنبي قال لهم أنا شفت رؤية إن إحنا هنعمل عمرة. طيب فدون أول الفرحة، وبعدين جه أبو بكر قال لهم في قتال. فحصل لهم إيه؟ تخيل واحد رايح يعمل عمرة اتقال له في قتال. وبعدين دلوقتي النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لهم لا قتال ولا إيه؟ ولا عمرة، هنقعد بره. كل ده بيقولوا إيه؟ حاضر يا رسول الله. فاكري لما كنت بقول لك شايف المرونة؟ شايف التلاحم والتجاوب مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ روح واحدة، ناس داخلة ببعضها، قائد وجنوده عايشين مع بعض متلاحمين. معنى مهم قوي محتاجينه قوي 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 في بلادنا قوي. تلاحم غير عادي بين النبي وبين الصحابة، أو قل في هذا اللقطة قائد وجنوده. شايف التلاحم؟ شايف التفاهم؟ حاضر وبنفس راضية وبثقة، لأن اتعاملوا معاه سنين، واثقين فيه صلى الله عليه وسلم وعارفينه. طيب هتعمل ايه يا رسول الله؟ يقوم النبي يقول كلمة مهمة قوي. خلاص هنستنى هنا، وبعدين يقوم قايل النبي والله لا تدعوني قريش اليوم إلى خطة يعني صلح يعظم فيها صلة الرحم بيننا وبينهم إلا أجبتهم إليها. أنا عايز أعمل صلح. خلي بالك أول مرة يصرح، مش كده؟ أول مرة يصرح بالوضوح ده. كل ده أنا عايز أعمل صلح، وأي عرض للصلح خلي بالك هو عينه على الإيه؟ تاني عايزين قريش تخلي بيني وبين الناس عشان أوصل الرسالة للدنيا. قريش دلوقتي قررت إن ما عادش قدامنا حل غير حاجة واحدة بس. إيه هي؟ نسيت أقول لك معلش حاجة مهمة. أول ما وصلوا للحديبية العطش شديد قوي، عطشانين جدا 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 ومش قادرين وتعبانين. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال أفيها بئر؟ المنطقة الحديبية دي فيها بئر؟ الحديبية بينها وبين مكة 9 ميل. أفيها بئر؟ قالوا بئر به ماء جفت يا رسول الله. فيها بير واحد بس الماء جفت. قال أمعنا ماء؟ قالوا قليل جدا يا رسول الله. قال ائتوني به. فجيء بالماء، الحديث في البخاري. فتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الماء، ثم ظل يدعو ويدعو، ثم قال ألقوا الماء في البئر. ثم أخذ سهما من كنانته وقال اغرسوا السهم في قاع البئر.
فغرسوا السهم بعد ما النبي دعا في قاع البئر، فانفجر البئر بالماء. يقولون فظل 1400 يشربون ويتوضؤون ويغسلون منه حتى غادرنا الحديبية. 20 يوم قعدوا في الحديبية، 20 يوم. معجزة مش كده؟ أقول لكم حاجة عجيبة قوي. اشمعنى المعجزة هنا؟ لفتة جميلة قوي. واخد بالك من ساعة ما ابتدينا الحديبية لغاية النهاردة لغاية دلوقتي، أنت شايف النبي الإيه؟ السياسي البارع مش كده؟ بس لازم اوعى تنسى إنه نبي صلى الله عليه وسلم. فكان لازم معجزة عشان تعرف إنه سياسي بارع، بس ما يجيش حد يقول لا ده صلى الله عليه وسلم حكيم سياسيا ونبي. ولا نخجل من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم، لكن شايف المعجزة جاية متوظفة في توقيتها إزاي؟ هو رسول الله. وعشان الصحابة دلوقتي هيلاقوا أمور سياسية كتير، صدقوا إن المستشرقين نفسهم بيتعبوا قوي من الحادثة دي. الحادثة دي في البخاري، قصة السهم والمية اللي طلعت. ليه بيتعبوا؟ لأن هم بيفضلوا يتكلموا عن صلح الحديبية على إن النبي سياسي بارع، فتجيلهم الحكاية دي في النص فيبقوا متلخبطين، مش عايزين يحطوها. لأن هم المستشرقين عايزين يحطوا النبي في إيه؟ في بوكس من البوكسات، هو داعية ولا نبي ولا سياسي، وهم مش عايزين يركبوه غير على حاجة واحدة بس. لكن هو كل دول، هو صاحب رسالة إصلاحية شاملة. يقول لك هو شيخ ولا داعية ولا قائد، هو كل الحاجات دي صلى الله عليه وسلم. فالمستشرقين مش عايزين يحطوا، تعبانين من الرواية دي، لأن ربنا حطها في التوقيت ده في وسط السياسة. هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالنبي ويشرب الجيش كله. نسيت أقول لكم برضو حاجة جميلة قوي. وهم بيتحركوا داخلين على الحديبية، المنطقة وعرة قوي، فلقوا كلبة بتولد ومعاها صغرها. فقال النبي غيروا مجرى الجيش. فقالوا يا رسول الله تعبانين، مش كفاية ان احنا في منطقة وعرة؟ قال والله لا نروعها، غيروا مجرى الجيش. سياسي رحيم نبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. تحبوا ولا لا؟ والله يا اخوانا انتوا عارفين بعد الحلقة الواحد بيروح يسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، يبقى واقف قدام بيت النبي مستشعر ان هو صغير، وان هو واقف قدام صلى الله عليه وسلم. عظيم. يا بخت الناس اللي في المدينة يعني، والناس اللي هنا نسلم لكم على النبي ان شاء الله، ونروح ونقول له يا رسول الله كل الناس اللي شافتنا النهارده ان شاء الله عظيم صلى الله عليه وسلم في كل شيء. وصلنا للحديبية، قريش تلاقي ما فيش قدامها حل غير ان هي تعمل ايه؟ طب احنا بقينا في وضع محرج جدا ومش عارفين، ومعانا سادة العرب، الحل ايه؟ الحل نبعت له حد يفاوضه. مش هيلحقوا، النبي مبادر يا اخوانا، هو اللي بيبدأ على طول، هو اللي هيبعت. يوم يبعت لهم واحد من الصحابة اسمه خراش بن أمية، ويقول له اركب على جملي. يعني جايب لكم ايه؟ دليل مفوض تفويض كامل. عارف لما يقول له ده جايب الختم بتاعي، مفوض تفويض كامل. وقل لهم إني جئت معتمرا ومعي الهدي ولم آت لحرب، وإني سأرتحل بمجرد أن أنهي عمرتي. كويس؟ كلام واضح جدا. بس خلي بالك، ما قالوش إن أنا مستعد أمضي معاكم معاهدة سلام. عارفين ليه؟ لأن هم لسه ما تهيئوش. هيبقى قال لهم بدري فيخسر ميزه تفاوضيه. فاهمين يا اخوانا الفكره؟ خلي بالكم هنبدا نتفرج على النبي مفاوضا صلى الله عليه وسلم حاجه. وخلي بالك المفاوضات في كل العالم علم وفن. هتلاقي الاثنين عند النبي صلى الله عليه وسلم. وهتلاقي ان المفاوضات في كل العالم قايمه انك تاخد مكاسب على قد ما تقدر، وتقلل المكاسب اللي قدامك على قد ما تقدر، او تقلل خسائرك على قد ما تقدر من غير ما تبوظ الاتفاقيه. مش هي المفاوضات كده؟ ازاي اخد اكتر مكاسب ممكنه باقل خسائر ممكنه من غير ما ابوظ الاتفاقيه؟ اتفرج بقى على رسول الله المفاوض. هيبعتوا له اول واحد مين؟ هتبدا المفاوضات. ايه شرطك يا رسول الله؟ انت عايز ايه في المفاوضات يا رسول الله؟ خلوا بيني وبين الناس. شفت؟ واضحه جدا جدا جدا. وبالتالي مش اي واحد يقول انا هفاوض علشان سلام يبقى صح، ويقول ده النبي عمل كده. الشرط الاساسي ايه؟ ان انا بقدم ميزه اساسيه لرسالتي، وما بتنازلش عن مبدا اساسي، ما بضيعش حق من الحقوق. ده الشرط يا اخوان، عشان بس توزن اي حاجه على النبي عمله. ما تقولش طب ما هي دي زي دي. الحاجه الاساسيه خد ميزه اساسيه لرسالته، سيبوني اكلم الناس، وما تنازلش عن حق من الحقوق. هيتنازل عن حاجات هامشيه زي ما هنشوف. طيب مين اول واحد هيجي يفاوض النبي؟ هيبعتوا له سيد خزاعه
بديل بن ورقاء هو مش مؤثر قوي في قريش، رايه مش معتمد قوي، مش زي عروه بن مسعود بتاع الطائف، لكن هو برضه ايه، قالوا نجرب بيه. النبي صلى الله عليه وسلم دارس الناس اللي جايه له، يشوف الراجل جاي من بعيد يقول لهم الراجل ده كذا. جاي بديل بن ورقاء، قال هذا رجل عاقل. الراجل ده راجل عاقل. فجاله بديل بن ورقاء فقعد قدام النبي. بص بقى، بص ترتيب النبي وضوح، حاجه عظيمه. هيقول له 5 أسطر، كل سطر 4 كلمات بس، ما فيش عمق اكتر من كده صلى الله عليه وسلم. قال يا بديل قل لهم اني لم آتي للحرب ولا اريد قتال احد ولكني جئت للعمره. خلي بالك، ده هو بيبدا التفاوض كده، انا مش جاي احارب، انا جاي عمره. 2 قل لهم ان قريش انهكتها الحرب. خلي بالك يعني واحنا داخلين تفاوض انت ضعيف. ان قريش قد انهكتها الحرب واضرت بمصالحها وفلوسكم بقت تعبانه وانا عارف. صلى الله عليه حاجه عظيمه جدا. 3 قل لهم ان شئتم ان تماددوني مده، نعمل صلح على مده معينه، قبلت ذلك، انا موافق على الصلح. 4 قل لهم، رابع نقطه، يعني الصلح ده على ايه؟ على ان يخلوا بيني وبين الناس. واضح جدا هدف الصلح. 5 قل لهم ان شئتم ان تدخلوا فيما سيدخل فيه الناس من دين الله اسعد بذلك. ما نسيش الخطاب الدعوي، هو سياسي وداعيه في نفس الوقت. اخر نقطه، قل لهم ان ابوا ان يخلوا بيني وبين الناس او يماددوني مده، يعملوا معايا صلح، فوالله الذي لا اله الا هو لاقاتلنهم حتى تنفرد سالفتي، تتقطع رقبتي. شايف التهديد موجود. انتوا ضعفة، انا مستعد امد ايدي بالسلام. الشرط بتاعي الوحيد سيبوني اكلم الناس، انا مش جاي للحرب، انا جاي للسلام. ايه الروعه دي؟ فقال بديل قد وعيت ما قلته يا محمد، انا فهمت. فذهب اليهم وقال ايها الناس لا تقفوا امام هذا الرجل، ده هم اللي باعتينه علشان يفاوض. لا تقفوا امام هذا الرجل، والله يدعوكم الى خير الدنيا، ده ما فيش احسن من كده. فقال عكرمة لا تخبرنا عنه، مش عايزين نعرف هو قال ايه، ولكن اخبره عنا انه لن يدخل علينا مكة عنوة فتعرف العرب انه دخل غصبا عن قريش. فقال عروة بن مسعود سيد ثقيف ما هذا عكرمة، عجبا، أترفض أن تسمع ما قاله رجل؟ طب مش تسمع هو قال إيه؟ فقالوا قل. فقال بديل الرجل يعرض السلم، الرجل ليس باعث حرب. كلام يا جماعة يتكتب في التاريخ، الرجل ده مش بتاع حرب. الرجل يدعو إلى السلم وقد جاء للعمرة، وأنا أقول لكم خلوا بينه وبين الحرم، وإني مرتحل بمن معي من خزاعة. يبقى النبي عمل إيه؟ نجح يفتت القبائل فعلا، يبقى هو زنقهم فعلا، حطهم في موقف تمنعوني ولا تدخلوني ولا تصلحوني. شفت انا بدات اشوف في عينيكم، بدات تلمع عينيكم، ما كنتوش قاريينها في الاول. خلي بالكم الصحابه لغايه دلوقتي مش قاريينها، احنا قاريينها لان احنا جايبينها من الاخر، فالصحابه مش فاهمين اللي بيحصل. طيب ده بديل بن ورقاء ما نفعش، قاموا باعتين له اللي بعديه. مين اللي بعديه؟ واحد اسمه مكرز بن حفص. راح مجلس بن حفص، النبي شايفه جاي من بعيد، قال هذا رجل غادر صلى الله عليه وسلم. يعني ايه؟ النبي دارس الناس قبل ما تجيله يا اخوانا. حاجه تعلمها قبل ما تقعد مع حد، اعرف مين الحد ده قبل ما تفوض حد. مين ده؟ لازم تبقى عندك معلومات عنه. هذا رجل غادر. هو النبي صلى الله عليه وسلم ما جالوش الوحي، هو النبي دارس، وفي صحابه بتجيب وفي مخابرات وفي كل حاجه. هذا رجل غادر، وهتشوف انه غدر بعد شويه. فجاء الى النبي فقال له النبي نفس الكلام اللي قاله لبديل. فمشي مكرز، مفيش فايده. فقاموا باعتين مين الثالث؟ الحليس ابن علقمه سيد الاحابيش. فالنبي صلى الله عليه وسلم شايفه جاي من بعيد، فقال ذلك رجل يعظم شعائر الله، الراجل ده بيحب البيت وبيحب شعائر الله، اطلقوا الهدي امامه. خلوا الهدي يمشي قدامه عشان يعرف احنا مين، وارفعوا اصواتكم بالتلبيه. دي مش تمثيليه، هم فعلا صادقين عايزين يعتمروا، بس الوقت المناسب اللي هنوري فيه اللي امامنا.
فتبدا الاصوات ترتفع بالتكبير تلبيه، ويبدا الهدي يسرح قدامه، فالراجل ما يكملش يقوم لافف وراجع. شفت النبي بيتعامل مع، شايف المفاوضات، شايف صلى الله عليه وسلم، شايف رسولك. عايزين ناس كده عايزين الشباب يطلعوا كده، مش يتدين ينزوي وينقفل على نفسه ويبقى بقى غلبان شايف الروح يرجع الحليس ابن علقمة يقول: يا معشر قريش، أتدعون سفلة العرب يطوفون بالبيت ويمنع ابن عبد المطلب؟ شفتوا مشيت ازاي؟ الرجل جاء للعمرة والله لا يمنع، إن منع هلكت قريش، إن منعتموه ستتحدث العرب عنكم. شفتوا خطة النبي صلى الله عليه وسلم. احنا هنوديكم للسلام، احنا ممكن نحاربكم وننتصر عليكم، بس النصر الأعظم إن احنا نوديكم للسلام ونحقن الدماء وناخد حقنا في نفس الوقت، ما بنضيعش حق. اوعوا يا جماعة، أنا عايز أقول حاجة، الناس اللي عمالة تسمعني طول الحلقات أتكلم عن التعايش واتكلم عن السلام، اوعوا تفهموا من كلامي ان ده كلام يدعو ان احنا نضيع حقنا. تعايش بس حق اخده، في حقوق لازم تتاخد. تعايش مع الغرب صح، وانا حريص على كده، بس في حق، الحق لازم نحرص عليه. بنحب السلام جدا، بس في حق لازم نحرص عليه، واحنا لازم نكون بهذا التوازن وبهذا الفهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول، يمشي الراجل ويقول لهم كده: لو عملتوا كده تهلك قريش. قريش تقول له: اسكت يا حليس. قال: والله لا اسكت ابدا، واخذ الاحابيش وامضي. كله بيمشي، يفضل مين؟ عروه بن مسعود. فقالوا له: يا عروه اذهب ففاوضه. قال: افاوضه بشرط، ان فاوضته فلا تردوا كلامي، ما تعملوش معايا زي اللي عملته في التانيين. فقالوا: اذهب ففاوضه. قال: قد نصالحه. فقالوا: اذهب ففاوضه. شفتوا بداوا يتزنوا. هيروح عروه بن مسعود، ده اخر كارت. هيروح عروه بن مسعود. عروه بن مسعود ذكي جدا، مفاوض غير عادي. هيعمل ايه؟ عايز يكتر مكاسب قريش، مش التفاوض كده، ويقلل مكاسب النبي قوي قوي قوي. هيعملها ازاي؟ هيروح للنبي ويهون من قيمه المسلمين. انتوا ضعاف قوي، ده انتوا غلابه قوي، ده انتوا ولا حاجه. فبص هيعمل ايه؟ يدخل على النبي عروه بن مسعود، فيجلس امام النبي. خلي بالكم مين عروه بن مسعود ده؟ ده اللي طرد النبي من الطائف من كام سنه. ده اللي نزل فيه القرآن: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. القريتين اللي هم مكة أو الطائف يقصدوا به هو، مش كان أولى ينزل عليه القرآن؟ فهو حاقد لكنه ذكي، وعارف إن لازم يحصل تفاوض، وعارف إن مفيش حل غير الصلح، بس عايز يهون من قيمة المسلمين. فداخل عروة بن مسعود قال: يا محمد، ما أراك جمعت إلا أوباش الناس. شفت البداية؟ أنا شايفك جايب ورعاع الناس. إيه اللي أنت جايبهم دول؟ دول رعاع الناس. ويشاور على الصحابة ويبص في عينيهم. بيعمل ايه؟ مفاوض ذكي، بيقلل من قيمة المسلمين عشان ياخد أكتر مكاسب ممكنة. وأراك جئت إلى بيضتك اللي هي مكة، بيضتك اللي انت طلعت منها، لتقضها وتكسرها. وإني أرى قريش قد لبست لك جلود النمور، يقاتلونك حتى آخر رجل. وإني أرى هؤلاء غدا سيتفرقون عنك ويجرون في كل مكان. دول هيجروا دول. إيه رأيك؟ مين واقف بقى جنب النبي؟ أبو بكر الصديق وابن عم عروة بن مسعود. النبي جايبه موقفه حراسة ليه، يعني حراسة للنبي صلى الله عليه وسلم. خلي بالك، شوف خطة النبي صلى الله عليه وسلم، وملبسه درع بالكامل. فعروة بن مسعود مش عارف إن ده ابن عمه، عشان النبي هيخبطوا بيه دلوقتي. فالنبي صلى الله عليه وسلم هو قام قايل للنبي الكلمتين دول: انا شايفك جايب لي اوباش الناس ورياع الناس، دول هيجروا بكره. فابو بكر قام شاتم شتيمه انا ما اقدرش اقولها في التلفزيون. قال له كلمه، يعني عمر ما سيدنا ابو بكر نطق بكلمه زي دي ابدا، عمره ولا حد من الصحابه. كلمه شديده جدا ما ينفعش تتقال على التلفزيونات على الاطلاق، لكن سيدنا ابو بكر قالها له، والنبي ما عاتبش سيدنا ابو بكر فيها. لكن كان لازم الراجل ده ياخد له كلمه. خلي بالك ده سيد ثقيف، انه يتشتم شتيمه زي دي. فنظر الراجل، تعرف يعني انت فاكر نفسك هتشتمنا وناس طيبين بقى واحنا المؤدبين؟ لا، طب خد لك بقى. وده موقف ما فيهوش هزار، بس ده استثناء لا يقلد يا جماعه. ما يطلعش الشباب بقى ويقول لك ايه: بس يا عم انا عرفت الكلمه هقولها. لا، ده استثناء لا يقلد، ده في موقف حرب، موقف شديد. فقالها سيدنا ابو بكر. فعروة بن مسعود قال: من هذا الذي يشتمني يا محمد؟ فقال: هذا أبو بكر الصديق. طب ليه النبي موقف سيدنا أبو بكر هنا؟ أصل أبو بكر
كان ساعد عروة بن مسعود في تجارة زمان. مش انت بتقول رعاع الناس؟ ده احنا لينا افضل عليك. فقال عروة: والله يا ابا بكر لولا فضلك علي في الماضي. يبقى رعاع ولا مش رعاع؟ شفت النبي موقف له مين؟ لا، ابن عمه وواحد ليه عليك فضل. حاجه ايه يا اخوانا ده؟ ايه صلى الله عليه وسلم؟ مفيش غلطه، كل حاجه عاليه قوي، عاليه تحس ان انت بتتفرج. ايه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. تنبهر بيه بقى ولا لا؟ او تعجب بيه وتحبه ولا لا؟ وتقلده ولا لا؟ وتروح تتعلم بقى وتاخد مهارات اداريه وتاخد دورات عشان تبقى على خطى الحبيب. يعني تروح تاخد دوره في التخطيط وفي علم السياسه بنيه انك تبقى على خطى الحبيب. ايه رايك بقى؟ تقول لي دي علاقتها بدي اهي. فقال: لولا فضلك علي فيما مضى لرددت عليك، بس مش قادر ارد عليك علشان فضلك. وبعدين وهو عمال يكلم النبي، عروة بن مسعود عمال يشد في دقن النبي، يحط ايده على دقن النبي ويشد. ايه ده؟ ازاي يعمل كده؟ ده بيعمل ايه؟ بيخفض الروح المعنويه عشان لما يفاوض ويجي يتفق. فمين اللي واقف له؟ ابن عمه سيدنا المغيرة بن شعبة. فماسك جراب السيف بتاعه، كل ما يمد ايده على دقن النبي يقوم نازل بالجراب على ظهر ايده، فيقوم ايه؟ يقوم مرجعها. فعدها اول مره، عملها الثانيه قام نازل بالجراب اشد شويه، عملها الثالثه قام ملسوعه بقى، نازل خبطه حته خبطه. قال: اوجعتني، من هذا يا محمد؟ فابتسم النبي قال: اولا تعرفه؟ فقال: كيف اعرفه وقد لبس الدرع؟ قال: هذا ابن عمك. اكشف عن وجهك يا مغيرة. مش انت بتقول لي جايب رعاع الناس؟ ده انا جايب لك ابن عمك. ثم قال له النبي: ان شئت فانتظر، ممكن تنتظر شويه حتى اتيك ميعاد الصلاه بتاعتنا. بص هيعمل ايه صلى الله عليه وسلم. مش انت بتقول لي انا مش هرد عليك بالكلام، انا هرد عليك بالرد العملي. قال: هلم بالوضوء لي. بص بقى الصحابه الاذكياء والتفاهم العالي فهموا ان النبي عايز يوريله، وروا لي انتوا هتسيبوني ولا لا. وبدأ النبي يتوضأ، فتكالب الناس على وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، يتمضمض يجروا ياخدوا. عروة بن مسعود طبعا ايه، مش انت ده احنا اذا كنت انت مفاوض تعال نوريك بقى مين اللي هيأثر على الروح المعنويه للتاني. وده وضوء، يتقاتلون على وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. فاذا مضمض يجي ينزل المضمضه فيأخذونها ويمسحون بها وجوههم. مش هتلاقي في السيره موقف زي كده ناس كتير بتستدل بيه في التبرك بالنبي صلى الله عليه وسلم. جميل، لكن انظر له كمان من بعده السياسي، ان احنا بنبعت رساله غير عاديه. يقول عروة بن مسعود: فذهلت مما رأيت. فرجع لقريش، ما كملش القعدة، رجع سابهم يصلوا ورجع. قال: يا معشر قريش، خلوا بين الرجل وبين ما يريد. والله لقد دخلت على الملوك، دخلت على كسرى في ملكه، دخلت على قيصر في ملكه، دخلت على النجاشي في ملكه، فما رأيت أحدا يعظم أحد كتعظيم أصحاب محمد لمحمد. والله إذا توضأ تقاتلوا على وضوئه، فإذا مضمض تقاتلوا على أن يمسحوا بهذا الماء وجوههم، فإذا جلس يتكلم تأطأوا رؤوسهم بين يديه، ما يحد أحد منهم النظر إليه، ما حدش يبص له جامد. إذا تكلم فنظر إليهم خفضوا الرؤوس، إلا رجلين ينظران إليهما فيبتسمان ويبتسم إليهما، أبو بكر وعمر. شفت التفاعل؟ خلي بالك التفاوض ده اتكسب بايه؟ بتفاعل الصحابه مع النبي، مش كده؟ فاكرين عرفت لما قلت لكم اشيروا علي ايها الناس؟ بلادنا دلوقتي للاسف ما عادش فيه تفاعل بين قادتها وبين شعوبها، وده بيخلي قادتها في موقف صعب في التفاوض مع الغير، لان مفيش تلاحم. وانا بقول لو نفسنا نعمل نهضه، مفيش نهضه من غير تلاحم، من غير حب وثقه، من غير هذا التلاحم الشديد. يرجع عروة بن مسعود، والآن تدرك قريش طب وبعدين؟ طب الحل إيه؟ فتقول طب ما فيش حل بقى غير إن إحنا نبعت خالد بن الوليد يتحرش بيهم، يعني يبقوا هم اللي بدأوا القتال. ما هو التفاوض مش نافع وشكلها كده رايحة على السلام. طب ما تيجي نحاول محاولة أخيرة نحتك بيهم نضايقهم، يمكن يستفزوا يغلطوا يضربوا خالد بن الوليد، يبقى هم اللي بدأوا القتال، نقلبها حرب بدل ما هي سلم. فيبعتوا خالد بن الوليد، بيفكروا برضه يبعتوا خالد بن الوليد ويبعتوا معاه 70 واحد ويقولوا لهم تسللوا جوه معسكر المسلمين واخطفوا لنا 2 3 عشان نبدا خناقه. فيدخل 40 منهم جوه معسكر المسلمين، يا عم يتسلل مين ده، احنا ناس صاحيه.
فيدخل الصحابة اللي موكلين بالحراسة اربط يا جدع، ويتمسك ال40 ويقيدوا. انت فاكر داخل نفس ده المسلمين يا عم؟ انت بتهزر ولا ايه؟ يتاخدوا ويتربطوا ويقيدوا. هيتعمل فيهم ايه دول؟ بص بقى ضبط النفس. مش بقول لك عايز السلام؟ يرجعهم لقريش مقيدين. انا عايز سلام، رسالة رهيبة. انا عايز سلام مش عايز حرب، ومش هحجزهم، وممكن اخدهم اسرى واقول لكم ادفعوا فيهم كذا، بس انا عندي هدف كبير، خلوا بيني وبين الناس. دي معارك جانبيه. مش بقول لك تعرف تعيش حياتك والهدف واضح كده، ما بتلخبطش، عارف انت رايح فين. يرجع لهم ال40 واحد متكتفين ويوصلهم لغايه عندهم. انا مش جاي احارب، انا جاي اسالم. ويقول لهم وانتم مروحينهم عدوهم على الاحابيش. اظن واضحه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. شايف عظمة النبي صلى الله عليه وسلم؟ حاسس؟ حبيته؟ شفت امبارح حبيته اجتماعيا، واول امبارح حبيته ايمانيا، والنهارده بتحبه سياسيا تفاوضيا. صلى الله عليك يا رسول الله، يا حبيبي يا رسول الله. طيب وبعدين؟ طب الموضوع كده واقف، طب نعمل مبادرة تانية. النبي مسيطر على الموقف تماما، احنا اللي بنبادر. نبعت عمر بن الخطاب يدخل عليهم يأكد عليهم ان انا جاي عايز اعمل معاهدة. هو الاولاني اللي النبي بعته قال لهم انا جاي معتمر، انا جاي معتمر برضه وعايز اعمل معاهدة. هم دلوقتي مهيئين لكده. شفتوا المرة الاولانية ليه ما قالش؟ لسه مش مهيئين. طيب هتبعت مين؟ هبعت عمر بن الخطاب. يا عمر روح ادخل قول لهم. فيطلع سيدنا عمر بن الخطاب يا رسول الله مش انا الشخص المناسب. ليه يا رسول الله؟ انا كنت شديد الغلظه عليهم. فاكرين لما طلع يهاجر من اراد ان تثكلوا، هتدخلنا هم مش طايقني. تاني حاجه، ليس لي عزوه بمكه كعثمان. عثمان بني عبد الشمس، اغنى ناس واقوى عيله، مش انا. وسيدنا عمر طول عمره متحمس وطول عمره شخصيه قويه. هو تراجع ولا ده يعني هل ده منسجم مع شخصيته؟ طبعا ده منتهى القوه، لانه فضل انجاح المهمه على ان المنافقين ما يقولوش عليه جبن. خلي بالك هيتقال عليه جبن، يتقال. ده منتهى القوه، شخصيته هي ما اتغيرتش. يتقال بس المهمه تنجح. ابعت عثمان مش انا، حتى لو هيتقال عليه، حتى لو هتلام. فالنبي يقول صدقت يا عمر. كلهم ناضجين. تعال يا عثمان ادخل وقل لهم اني جئت معتمرا اريد العمره معي الهدي، نفس الكلام، واني اماددهم مده، انا بعرض عليهم السلام. ده ديننا يا اخوانا، ده ديننا. شوف كم محاوله للسلام، ما اعمل حرب واخلص. ابدا ابدا. يدخل سيدنا عثمان بن عفان، اول ما يدخل يستقبلوه استقبال بود، لان هو شخصيه محبوبه ليهم كلهم. وهو ماشي عمال عينه بص على الكعبه، بلغهم الرساله، وحشاه بقى له 6 سنين، فماشي معاهم وعينه على الكعبه. فخدوا بالهم فقالوا يا عثمان اذهب فطف في الكعبه، اتفضل. فقال ما كان لي ان اطوف قبل ان يطوف رسول الله. شايفين التلاحم؟ مش انا عمال اقول لكم طول الحلقه التلاحم. شايفين شعبه وقائده عاملين ازاي؟ نفسنا بلادنا تبقى كده، نفسنا تبقى كده. محتاجه كتير كتير عشان تبقى كده، بس هتكون ان شاء الله، وتحصل نهضه فيها وتكون كده. شايفين وهو بيقول له، شايف ادراكه لقيمه روح فريق المجموعه، ازاي يسبق المجموعه، احترامه لقيادته للنبي صلى الله عليه وسلم. وبعدين دي فيها شبهه مجامله ورشوه، مش كده ولا ايه؟ لا، انا جاي ابلغ رساله. سيدنا عثمان وهو جوه، النبي يطلب منه طلب، يقول له عدي على المسلمين المستضعفين وطمنهم وسلم لي عليهم. طب ما طلبش منهم طلب ليه ان هم يساعدوه؟ صح؟ لا. ليه؟ ده احنا في ورطه، دول مواطنين في مكه، واحنا هنحترم ان دول مواطنين. انت متخيل احترام المجتمع لاي درجه؟ مش المسلمين دول مواطنين، طب ما تطلب منهم يا رسول الله يعملوا حركه في مكه عشان يساعدوك وانت بره؟ ابدا، سلم عليهم بس فقط يا عثمان، واوعى تطلب منهم حاجه. ليه؟ لان احنا بنحترم ان مكه دي، الناس دي حتى لو مسلمين مواطنين فيها، فنحترم ان هم مواطنين في البلد دي، فما بنبوظش المجتمع دون. زي ما بنقول للمسلمين في الغرب احترموا تقاليد المجتمع الغربي اللي انتوا عايشين فيه، مع الاعتزاز والافتخار بالاسلام. اوزن معايا، اوعى تفتكر ان انا بقول لك احترم تقاليد، لا، معتز ومفتخر باسلامي وفخور بيه، لكن بحترم تقاليد المجتمع اللي انا عايش فيه. وبتعلمها من مين؟ حق المواطنه دي وفكره المواطنه بتعلمها من رسول الانسانيه صلى الله عليه وسلم. ما رضيش يطلب منهم طلب. لكن قريش قررت تحبس عثمان رضي الله عنه وارضاه. تحبسه ليه؟
تحبشه عشان عايزه تتحرش بالنبي صلى الله عليه وسلم، وتطلع اشاعه انها قتلته، عشان تعمل ايه؟ خليهم يغلطوا. هو ما اتقتلش ولا حاجه، هي حبساه. يوصل الخبر للنبي صلى الله عليه وسلم، هي فاكره ان الرد هيبقى رد عادي، كله الا الخيانه. خيانه؟ يقتلوا رسولي؟ شوفوا كنا ماشيين سلام مش كده؟ من يبايعني على الموت؟ قتل عثمان بن عفان رسولي، من يبايعني على نصرة عثمان الأهن؟ لا إله، إيه ده؟ أنت متخيل رسول السلام؟ شفت بقى التوازن؟ لكن يقتل رسوله. خيانة، كله إلى الخيانة. عرفتوا ليه قتل بني قريظة؟ كله إلى الخيانة. أنا رحيم جدا، لكن الخيانة. يقتل عثمان، من يبايعني على الموت لغاية ما ناخد بطار عثمان. فيتكالب 1400، كله يحط إيده في إيده. أنتوا متخيلين الصحابة دول حصل لهم إيه؟ طالعين عمرة، هنحارب، مش هنحارب، هنستنى، مش هندخل، هنعمل معاهدة، هنحارب، مين يبايع على الموت؟ بعد شوية هيرجع عثمان، سلام تاني. إيه ده؟ شايف مجونة المجتمع؟ مجتمعاتنا يا جماعة ما عادتش مرنة كده، بقت، أنا آسف ما تزعلوش في الكلمة، مصدية أو مخشبة، مش سهلة تيجي كده وتيجي كده. وشبابنا بقوا كده، محتاجين تدريب، محتاجين روح، ومحتاجين نقرا السيرة. يا ريت السيرة دي تتدرس في مناهج المدارس العربية كلها زي ما بتتقال هنا. مش مهم كلامي بس بالمعاني دي، ده احنا بنقول كلام يفيد بلادنا، بنتكلم عن المواطنة، بنتكلم عن التعايش، بنتكلم عن حاجات تفيد بلادنا، بنتكلم عن الوفاء، عن قيم، بس تتدرس كده، يا ريت تتدرس كده. فتخيلوا صلى الله عليه وسلم، مين يبايعني على الموت؟ وتنزل الآية: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، كان المكان فيه شجرة، فعلم ما في قلوبهم من الإصرار على نصرة الحق. كله بايع. والنبي صلى الله عليه وسلم بعد ما بايع، شوف الوفاء بقى، وقال: اللهم إن عثمان قد خرج في حاجتك وحاجة رسولك، اللهم إني أبايع عن عثمان. وقام ضارب النبي بإيده اليمين على إيده الثانية وقال: هذه لعثمان، مع إنه مات لكن ياخد ثواب البيعة. وشوية ويقوم راجع عثمان رضي الله عنه، فتقف الحرب ونعود تاني للسلام. ايه المرونه دي؟ انتوا واخدين بالكم يا جماعه؟ عارف سخن بارد، متخيل؟ اسخن ابرد، اسخن ابرد، اسخن ابرد. والصحابه منتهى التجاوب، حاضر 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 حاضر، نيجي يلا نتحرك. هل ممكن مجتمعاتنا تبقى كده؟ ممكن تلاقي مجتمعات سخنه قوي في بلادنا العربيه، وممكن تلاقي مجتمعات بارده قوي في الثلاجه، لكن مين يبقى عارف يبقى الاثنين وقت الحاجه؟ وشوف وجود القائد صلى الله عليه وسلم اللي تثق فيه الناس، تعالوا كده تعالوا كده. طيب احنا فين دلوقتي؟ احنا قريش لما عرفت ان النبي بايعوا الصحابه على الموت، قررت ان مفيش حل للصلح، خافوا. يبقى النبي، يبقى هم عارفين ان النبي قادر على الحرب ولا لا؟ ويبقى الكلام اللي انا عمال اقوله لكم الاول انه قادر على الحرب صحيح ولا لا؟ ويبقى هو اختار السلام، ولما قال هنحارب رغم ان هم 1400 من غير سلاح، قريش خافت. يبقى قادر، وكان قادر من الاول. فتقرر قريش ان لا بديل الا الصلح. هتعملي ايه يا قريش؟ هبعت سهيل بن عمرو عشان يخلص التفاوض. خلاص، يبقى النبي نجح، الخطه نجحت ولا لا؟ المبادره نجحت ولا لا؟ راحوا للحته اللي احنا عايزينها ولا لا؟ تعرف تعمل كده؟ دايما بلادنا شوفوا المبادر ومخلي قريش رد فعل على طول. يا ترى بلادنا ممكن في يوم من الايام تتخلى عن دور ردود الافعال الى دور المبادره؟ يا رب يا رب. وده امل النهضه تكون كده. هيجي سهيل بن عمرو، النبي شايفه من بعيد، فيقول: سهيل بن عمرو سهل الله لكم، انما ارسلوا هذا الرجل يريدون الصلح. طالما بعتوا الراجل ده يبقى عايزين الصلح. شايف؟ يجي سهيل بن عمرو يقعد امام النبي، اول ما يقعد يعتذر عن تاخير عثمان، يعتذر عن ال40 واحد اللي دخلوا يتسللوا، يبقى جاي يقدم فعلا ان هو عايز يتصالح. فقال النبي: ماذا تريد يا سهيل؟ قال: شيء واحد، لا تدخلوا علينا هذا العام، وافعل بعد ذلك في الصلح ما تشاء. شفتوا نظرة سهيل رايحة على فين؟ شكلنا مش كده؟ طب ونظرة النبي؟ خلوا بيني وبين الناس. يبقى كده من الأول كده المعاهدة دي معاهدة سلام حقيقية، دي معاهدة احنا كسبانين فيها. خلوا بيني وبين الناس، عايزين ايه؟
نظرتكم ضيقه قوي، تمشي السنه دي عشان ما يتقالش ان انت دخلت علينا عنوه. بس خلي بالك هو اللي اضطرهم لدي بحكايه العمره. يعني هو النبي عمل العمره عشان يخلي ان ده مطلبهم. فاهمين ضيق عليهم مطلبهم ازاي؟ ان هو ده مطلبكم، هو ده اللي عندي. فالنبي صلى الله عليه وسلم اول حاجه يعملها عليه الصلاه والسلام ان هو يقول لسهيل بن عمرو يعني ماذا تريد يا سهيل؟ فيقول له سهيل بن عمرو لا اريد الا شيء واحد، ان تعود هذا العام فلا تدخل علينا. فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم نعم يا سهيل. اول ما النبي يقول نعم يا سهيل يحصل ايه للصحابه؟ متخيلين يا اخوانا؟ ايه؟ هنرجع السنه دي؟ خلي بالك الصحابه عنهم على الايه؟ مش خلي بالك، ما انا بقول لك اوعى تنسى الهدف. الهدف ايه؟ عايزين نصلح الارض، عايزين الناس تسيبنا نكلم الناس. فاول ما الصحابه سمعوا النبي بيقول نعم يا سهيل انا موافق على الشرط بتاعك دون، فالصحابه حصل لهم ايه؟ يا رسول الله أستكتب هذا؟ انت هتمضي على كده؟ فقال نعم. فقال ماذا تريد يا سهيل؟ تعال نتفق على النقط. فقال سهيل تعود هذا العام فلا تدخل علينا، ثم تأتي العام القادم فتدخل 3 أيام فقط. ده أول شرط في التعاقد كده مبدئيا. فقال النبي نعم يا سهيل ماشي. يبقى ده أول شرط. طب الشرط الثاني إيه؟ أول شرط ما نداش داخل السنة دي. طبعا الصحابة، تحاول تتخيل حالة الصحابة دلوقتي. خلي بالك هم كانوا ماشيين يمين شمال بس ما كانوش شايفين غير دي فكانوا فاكرين ان هي الهدف الكبير. لا، ده هدف صغير، مش ده الهدف الكبير. يا جماعه اكتبوا الهدف الكبير عندكم وعلقوه في بيوتكم. انت عايز تعمل ايه؟ انا عايز اشارك في نهضه بلادنا، عايز اشارك في اصلاح بلادنا. عايز تعملها ازاي؟ دورك ايه؟ انا مجالي الزراعه، يبقى هدرس واتعلم واخطط. انا هعتبر نفسي هبقى وزير بعد 15 سنه وهشتغل بكل قوه على كده، في التعليم، في الصناعه، في الزراعه، عشان اكون جاهز، عشان اكون قوي. ومش هنسى الهدف ابدا مهما الايام ومهما جت معترجات في الطريق. انا شايف الهدف. الصحابه الرؤيه لخبطت. فالنبي صلى الله عليه وسلم شايف هو عايز ايه. ماشي يا سهيل، عايز ايه كمان يا سهيل؟ قال له المسلم الرجل اللي من قريش الذي ياتيك مؤمنا بك ترده الينا. قال نعم. قال والمسلم اللي من عندك الذي ياتينا لا نرده اليك. فطبعا الصحابه حصل لهم ايه بقى؟ ايه ده؟ ايه اللي بيقولوا ده؟ طيب في مقابل ايه يا سهيل؟ قال هدنة بيننا وبينك 10 سنوات بس. خليني بقى انطلق في الجزيرة العربية واسمع الناس. وبعدين ده اعتراف رسمي بيا، مش كده؟ قريش اعترفت بالمسلمين لأول مرة، اعترفت بوطن المدينة، اعترف ان دول لهم وطن. خلي بالك ده نجاح مبهر. وبعدين ايه تاني؟ طب هنحط شرط كمان. بص الشرط اللي هيحطه النبي، اي حد يا سهيل عايز يدخل في حلفك يدخل، واي حد عايز يدخل في حلفي يدخل، ما حدش يمنع. يبقى العرب من حقها انها تدخل في حلف محمد صلى الله عليه وسلم ولا لا؟ خلاص ده خلاص كده الموضوع خلص يا جماعه. انتوا عارفين عمرو بن العاص اول ما اتمضت الاتفاقيه دي عمل ايه؟ ساب مكه وهاجر. قال انتهت قريش. كان عنده رؤيه واسعه، فهم الموضوع خلص خلاص، ما عادش فيه قريش. واخد بالك النبي صلى الله عليه وسلم بيعاهد على ايه وبيتفق على ايه؟ فاتفق النبي صلى الله عليه وسلم وبدا يكتب. سهيل بن عمرو مين اللي هيكتب التعاقد؟ سيدنا علي بن ابي طالب. طبعا الصحابه متكدرين على الاخر. اكتب يا علي هذا ما عاهد عليه. اكتب الاول بسم الله الرحمن الرحيم. فقال سهيل استنى، ايه الرحمن الرحيم؟ ما نعرف ما الرحمن ولا الرحيم. اكتب ما نعرفه من قبل انا وابيك. اكتب باسمك اللهم. فقال النبي امحوها يا علي واكتب باسمك اللهم. حاول تتخيل طبعا سيدنا علي وهو بيمسح أم كاتب باسمك اللهم. اكتب يا علي. واخد بالك المبادرة حتى في الكتابة مع النبي مش مع سهيل. واخد بالك؟ هذا ما عاهد عليه محمد رسول الله. استنى، من قال أنك رسول الله؟ لو نعلم أنك رسول الله لما حاربناك. اكتب اسمك واسم أبيك. فقال نعم والله إني لرسول الله وإن كذبتموني. امحوها يا علي. شوفوا يعني النبي صلى الله عليه وسلم عارف ايه الحاجات المتغيرات وايه الثوابت. الثوابت ما بنتنزلش عنها، لكن دي هوامش. امحيها يا علي. فقال علي والله لا امحوها ابدا. فقال النبي امحوها يا علي فقد ياتي يوم تكون في مثل هذا الموطن وانت مضطهد. بيتكلم على الفتنه، ده وحي
ولا رؤية النبي لشخصية علي اللي ثبت على الحق قوي فقال له الكلمتين دول؟ أنا مش عارف، لكن النبي قالها له فما فهمهاش سيدنا علي، هيفهمها بعد 40 سنة. امحوها يا علي. فقال والله لا امحوها أبدا، مش قادر يا رسول الله. فقال النبي أرنيها يا علي. ما النبي ما يعرفش يقرأ ويكتب. أرنيها يا علي. أمي، لكن تخيل سياسته تخيل الأمي ده بيعلم البشرية دي كلها. أرنيها يا علي. ودي العظمة المعجزة، إن الأمي هو اللي بيعمل كل العظمة دي. فمن أدبك وعلمك يا رسول الله؟ أدبني ربي فأحسن تأديبي. امحوها يا علي. لا يا النبي أرنيها يا علي. فوجها له فمحاها النبي صلى الله عليه وسلم. اتمحت. وبدأ النبي صلى الله عليه وسلم يكتب شروط المعاهدة، واتكتبت الشروط الأربعة وهم بيمضوا آخر شاطر وهم بيكتبوا، والصحابة عمالين يقولوا بيتهمسوا بقى: أسيكتب هذا؟ النبي سامع. أسيكتب هذا؟ معقولة؟ معقولة الشروط دي؟ الراجل يجي لنا نرجعه ويجي لهم ما يرجعوهوش، ده ظلم، ده ما فيش عدل، وبعد ما جينا ولبسنا الإحرام نرجع تاني؟ فين العدل؟ ففي وسط ما هم بيقولوا كده تزيد الفتنة. يحصل إيه؟ يجي ابن سهيل بن عمرو مسلم. شوف الفتنة قد إيه؟ أبو جندل ابن سهيل بن عمرو أعلن إسلامه، وكانوا رابطينه في مكة معذبينه عذاب شديد، وجاي بيصرخ هربان منهم وهم بيجروا وراه: يا رسول الله، يا معشر المسلمين، أدركوني سيفتنوني في ديني. فقال النبي: نعم تعال، احنا لسه ما مضيناش. فقال سهيل: هذا أول العهد بيني وبينك، والله لو أخذته لعهد بيني وبينك. لا، النبي حريص. فقال: يا سهيل أجزه لي، سيبه لي. شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا أجيزه لك أبدا. قال: يا سهيل لم نمضي العقد. قال: أبدا، إن أخذته فلا عقد بيني وبينك. فقال النبي، طبعا تخيل بقى الصحابة الشياط حصل إزاي دلوقتي. فقال النبي: يا أبا جندل اصبر، لعل الله يجعل لك وللمستضعفين من المؤمنين فرجا ومخرجا. فقال: يا رسول الله أتتركوني؟ ما هو الراجل مش فاهم اللي حصل. أتتركوني يفتنوني في ديني؟ قال: يا أبا جندل بيننا وبين القوم عهد وإنا لا نغدر، إحنا اتفقنا. فجلس، فأم أبو جندل قيدوه تاني ومستني بقى لما سهيل يمضي. فسيدنا عمر الخطاب مش قادر بقى خالص بقى، فقام قايم واخد السيف بتاعه وقاعد جنب أبو جندل وعمال يهز له السيف كده ويقول له: إيه يا أبا جندل، إن الرجل لا يقتل أباه في سبيل الله. فأبو جندل ساكت. فسيدنا عمر عمال يقول له: إيه أضننت بأبيك يا أبا جندل؟ هو أنت صعبان عليك أبوك؟ فما بيردش عليه. فسيدنا عمر يقول له: والله لو كان الخطاب حيا أبويا ووقف هذا الموقف لقتله عمر بن الخطاب. فنظر له أبو جندل وقال: فلم لا تقتله أنت يا عمر؟ قال: أنا لا أعصي رسول الله. فقال أبو جندل: وأنا كذلك لا أعصي رسول الله. شفت التلاحم، شفت الروح، شفت حب النبي، شفت الناس دي، شفت المجتمع ده، شفت احنا محتاجين نبقى ازاي، شفت احنا محتاجين رسول الله قد ايه، شفت احنا محتاجين خطاه قد ايه، ونطلع بينا الناس اللي تمشي على خطاه كده وتاخد بايدينا كده. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الكلام ده لأبو جندل، ويرجع أبو جندل وسيدنا عمر الخطاب مش قادر بقى، يروح لأبو بكر الصديق ويقول له: يا أبا بكر، ألسنا على الحق؟ قال: نعم. قال: أليسوا على الباطل؟ قال: بلى. قال: أليس هو رسول الله؟ قال: نعم. قال: ألسنا المسلمين؟ قال: نعم. قال: أليسوا المشركين؟ قال: نعم. قال: فلما نعطي الدنية في ديننا؟ ليه نوطي كده؟ فقال: يا عمر الزم غرسه، هو رسول الله والله لن يضيعه. فما عجبوش الكلام، فقام رايح للنبي: ألست رسول الله؟ خلي بالك، شايف عمر؟ ألسنا على الحق؟ أليسوا على الباطل؟ ألسنا المسلمين؟ أليسوا المشركين؟ فلما نعطي الدنية في ديننا؟ فقال: يا عمر إني رسول الله ولن يضيعني، أنا عارف أنا بعمل إيه، بس أنت مش شايفها. أنتوا عارفين يا جماعة، طول ما إحنا بنبقى ماشيين مع بعض في طريق واحد، الغاية الكبيرة مع الغايات الصغيرة بتبقى الأمور سهلة، مش كده؟ إحنا كلنا رايحين اسكندرية دلوقتي، طريق مصر اسكندرية الصحراوي، فأنت ماشي متجهين إيه؟ إلى الشمال، خلاص. لكن لو جت حتة متعرجة في الطريق بتلف كده، فبقت إيه؟ بقت للجنوب، بس ده مرحليا.
بس انت هتكمل. فاهمين انا عايز اقول ايه؟ فتيجي انت في لقطه، ما هو سيدنا عمر شافها كده، في اللقطه اللي بتلف فيها قال لك ايه ده احنا مش رايحين شمال، ده احنا رايحين جنوب، يبقى غلط. يا عم دي لقطه، بص على المسار الاصلي. طب ايه اللي يحمي في لقطه زي دي؟ ثقه في القائد. يا جماعه طول ما احنا ماشيين في حياتنا هنشوف لازم ربنا هيعرضنا للقطات زي دي، طريق مستقيم وفرحانين كلنا ماشيين فيه، يلا نصنع الحياه، يلا نعمل، وبعد كده تيجي لفه. فتيجي اللفه، فاللي مش شايف، واغلب الناس للاسف ما بتبقاش شايفه الا لو عندها ثقه، فتقول لك احنا رايحين فين. فمعنى كبير قوي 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 صلح الحديبيه بيعلمه لنا. ركزوا، ما انتم مش واخدين بالكم، بصوا على الهدف البعيد. عمر بن الخطاب من وجهه نظره ومن زاويته معاه حق. ليه؟ فين العمره؟ ولذلك قام قايل للنبي ايه؟ الم تقل لنا اننا سندخل المسجد الحرام؟ فقال له النبي او قلت لكم انه هذا العام؟ هو انا قلت لكم السنه دي؟ فايه؟ ده ما قالش كده فعلا. انا قلت لكم هتخشوا والله لا تدخلونه. شفتوا؟ يبقى هو سيدنا عمر زاويته ايه؟ العمره. والنبي زاويته ايه؟ كبيره قوي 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 قوي. عايزين نوصل الرساله، ودي فرصه مش هتتعوض، صلح الحديبيه. ونزلت سوره الفتح، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. خلي بالكم حته خطيره هنا، الغزوات والمعارك اتقال عليها فتح، مش كده؟ لكن صلح الحديبيه اتقال عليه ايه؟ فربنا سمى الفتح السلمي فتح وما سماش المعارك فتح. خلي بالكم، بصوا نظره القران للسلام، سمى الفتح السلام. سوره الفتح يا جماعه، السوره اسمها سوره الفتح. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، بايه؟ بالسلام. وما قالش على المعارك فتحا مبينا. دي لقطه في منتهى الخطوره لازم تتقال على الاسلام وتاخدوا بالكم منها. لاحظوا حاجه ثانيه، سيدنا عمر قام رايح للنبي قال افتح هو فين الفتح ده؟ خلي بالكم النبي صلى الله عليه وسلم لما قال للصحابه خلاص بقى راجعين كل واحد يحلق شعره ويذبح الهدي بتاعه، ما حدش قام. الموضوع صعب على الصحابه، الزاويه بتاعتهم عمره والزاويه بتاعته احنا عملنا فتح كبير جدا، انتوا مش واخدين بالكم الصلح ده هيعمل ايه؟ قوموا احلقوا. لا، قوموا احلقوا، مش قادرين. فدخل النبي على زوجته السيده ام سلمه، كانت طالعه معاه، مش احنا قلنا كل مره بياخد زوجه من زوجاته؟ فقال لها هلك الناس ضاعوا. فقالت يا رسول الله هون عليك، معلش اعذرهم، ولكن اخرج انت فاحلق امام الناس، فانهم ان راوك تحلق سيقلدونك يا رسول الله. فكانت اعظم انسانه بركه على المسلمين، نجتهم من ان هم يعصوا امر النبي صلى الله عليه وسلم. الستات تاني. طب والنبي سمع كلامها؟ سمع كلامها. يبقى الحديث المغلوط اللي بيقول شاورهن وخالفوهن ملوش اصل. يعني ايه شاورهن وخالفوهن؟ يعني هو يعني تقول لها رايك ايه؟ تقول لك رايها، تقول لها طب هعمل العكس مخصوص. مش ممكن يكون النبي قال كده يا اخوان اهو. وسمع كلام المراه، سمع كلام ام سلمه، وطلع قدام الناس حلق قدامهم. فقام الصحابه يحلقون لبعضهم يجزون راس بعضهم. الروايه بتقول لك كده، كل منهم يريد كانه يقطع رأس، يعني من كتر الغيظ. يقولون فما عرفنا بعد نظر النبي الا بعد سنه. ليه؟ بدات القبائل تدخل في الاسلام افواجا خلاص. وبدات الناس تيجي، وبدات الناس المسلمين ياتوا. فاسلم في السنتين اللي بعد الحديبيه قد اللي اسلم من يوم ما النبي ابتدى دعوته لغايه يوم صلح الحديبيه. فكان فتحا مبينا كما قال الله تبارك وتعالى. والدليل على كده ان المسلمين طلعوا صلح الحديبيه 1400، وبعديها بسنتين طلعوا فتح مكه لما قريش خانت العهد 10000 في سنتين. اقصى عدد 1400، بقى لهم 3 سنين مش عارفين يزيدوا عن العدد ده، 10000. يبقى فتح ولا مش فتح؟ فقال عمر فكان اعظم فتح في تاريخ الاسلام. مين اللي بيقول؟ عمر بن الخطاب. ووالله لقد اعددت صياما وقياما وعتقا، اعتقت رقاب وصمت وزكيت كي يغفر الله لي ما قلته لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك يا جماعه سوره الفتح مدحت الصحابه، مع ان بدر لام الصحابه، لكن سوره الفتح مدحهم لان هم لما غضبوا من اجل الرساله. صحيح كانت زاويه رؤيتهم صغيره، لكن كانوا بيحبوا الاسلام قوي. فاضل اخر حاجه نختم بيها النهارده، ايه هي؟ في واحد اسمه ابو بصير. ابو بصير ده يا جماعه خد بعضه وطلع من مكه هربان، فراح للنبي قال له يا رسول الله انا عايز ابقى معاك. قال له يا ابو بصير انا ماضي عهد، ارجع، ما اقدرش اعمل لك حاجه. وهو بيقول له كده جاي 2 من قريش ياخدوه، فسلموا النبي ليهم، ما يقدرش.
فرجع ابو بصير معاهم وهو في السكه قعد يهزر معاهم بقى وقال لهم خلاص بقى محمد يعني ماليش دعوه بالكلام ده، وسهاهم كده شويه. وبعدين قام قال لواحد منهم الله السيف بتاعك ده حلو قوي شكله جميل قوي. فقال له ممكن ابص عليه؟ قال له اه طبعا تبص عليه اتفضل. قام باصص عليه وقام قاطع رقبته، وقام واخد السيف. وقام التاني طلع يجري. قام راجع ابو بصير للنبي. مين راجع؟ هما كانوا اتنين، ابو بصير قتل واحد، التاني راجع للنبي بيشتكي له بيقول له الراجل مشي. فالنبي قال له انا مالي، ما انا سلمته لكم. فجاء ابو بصير قال يا رسول الله قد اديت عهدك ولم يعد لي بك شأن واني سافعل ما اريد. انا مش هبوظ الاتفاقيه. بقى في اتفاقيه دلوقتي على الارض، مش صح ان انا اعمل عمليات في المنطقه تبوظ الاتفاقيه، فتبقى غلطان تبقى وسط الدنيا يا ابو بصير. اطلع بره المنطقه دي. مفهوم مهم قوي قد نكون محتاجينه في ايامنا ده. ان ما تعملش هنا كده، ما تبوظش هنا. فيطلع ابو بصير بره المنطقه خالص ويقعد على ساحل البحر. فالنبي يقول ويل امه. ويل امه دي مش شتيمه يا ابن الايه. عارف احنا لما نقول يا ويل امه مسعر حرب، ده هيعمل مشكله لقريش. لو كان معه رجال، بس محتاج رجاله وبس ويسكت النبي صلى الله عليه وسلم. فكل الضعفاء اللي موجودين في مكه يطلعوا لمين؟ لابو بصير. اول واحد يطلع مين؟ ابو جندل ابن سهيل ابن عمرو. اي قافله معديه لقريش مش يقطعوا الطريق، ممنوع تعدوا من هنا. يقفلوا الطريق على قوافل قريش فيضيقوا الحصار الاقتصادي اكتر على قريش اكتر ما هو متضيق. فيجري ابو سفيان، هيبدا يظهر تاني اهو. فيجري ابو سفيان على النبي ويقول له ممكن نعدل الاتفاقيه، الكافر اللي يسلم ممكن تاخده وما يرجع لناش. فينظر النبي الى عمر بن الخطاب ويبتسم له. شفت يا عمر؟ ألم أقل لكم اصبروا؟ يقول عمر رأيك دون رأيي يا رسول الله. أنت رأيك يا رسول الله، أنا أجي إيه؟ أنا كنت غلطان يا رسول الله. فيوصل كتاب النبي لأبو بصير الحق بيا أنت ومن معك. فيوصل الكتاب ليه وهم بيدفنوه وهو بيموت، لحظة موته، بس كان راجل وكان إيجابي. فدفن واتحط في صدره كتاب النبي صلى الله عليه وسلم. ده صلح الحديبية. إيه الدرس اللي طلعنا بيه النهاردة؟ حط قدامك الهدف الأصلي الكبير. إيه الهدف الأصلي الكبير؟ عايز أصلح في الأرض وعيش ليه، واوعى الأهداف الجانبية تنسيك الهدف الأساسي. محتاجين لقائد زي النبي صلى الله عليه وسلم. دول الدرسين اللي طلعنا بيهم النهاردة. تلاحم الصحابة مع النبي درس عظيم قوي محتاجينه في بلادنا. طيب حلقة بكرة جميلة جدا جدا وممتعة جدا جدا. حلقة بكرة غزوة جميلة اسمها غزوة مؤتة، كلها معاني رقيقة وجميلة جدا. نشوفكم بكرة، بس ندعي قبل ما نمشي. إني داع فأمنوا. يا رب يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا من تسمعنا الآن وترانا. يا رب يا رب لك الحمد، لك الحمد، لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بنعمة الأهل والولد والمال. يا رب لك الحمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللهم صل على حبيبنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا رب يا ذا الجلال والإكرام بارك لنا في الأيام الباقية من رمضان. يا رب أعنا فيما بقي من رمضان على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حببنا في قيام الليل، حببنا في صلاة الفجر. اغفر ذنوبنا، ارضى عنا، ارحمنا، سامحنا، أبكنا من خشيتك، أذقنا حلاوة الإيمان، رقق قلوبنا، ارضى عنا، سامحنا، ارحمنا، حببنا في القرآن، أعنا على قيام الليل، اغفر لنا، تب علينا، اهدنا، حرم النار على أجسادنا، على أجساد آبائنا وأمهاتنا. ارحمنا في لحظة الموت، ارحمنا إذا غسلونا، ارحمنا إذا كفنونا، ارحمنا إذا وضعونا في التراب، ارحمنا إذا أهالوا علينا التراب، ارحمنا عند سؤال الملكين، ارحمنا إذا وقفنا بين يديك. نسألك أن تقول للملائكة الآن أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. نسألك أن نلقاك يوم القيامة تقول لنا عبادي قد غفرت لكم وتبت عليكم يوم اجتمعتم تسمعون صلح الحديبية. اذهبوا يا عبادي فادخلوا جنتي. يا رب اكتبنا الليل من أهل الجنة. حرم النار على أجسادنا وأجساد آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا. الجنة الليلة يا رب، العتق يا رب، العتق يا رب.
رفقة النبي يا رب، رفقة النبي يا رب. نقسم عليك في هذه الليلة العظيمة وأنت تقول ادعوني أستجب لكم، وأنت تتنزل كل ليلة في الثلث الأخير من الليل في هذا الوقت تنادي من يدعوني فأستجب له. ندعوك أن تغفر لنا وتتوب علينا وترحمنا وتهدنا وتعتقنا من جهنم. تنادي أنت الآن يا رب هل من تائب فأتوب عليه. نتوب إليك، نتوب إليك، نتوب إليك. تب علينا الآن، اغسلنا من ذنوبنا الآن، بيض صحائفنا الآن، اعتقنا الآن، ارضى عنا الآن، سامحنا، ارحمنا، تب علينا يا رب. اقبلنا الليلة، اقبلنا الليلة، نزل علينا الرحمة الآن يا رب. اكتب كل من يشاهد ويسمع من أمة حبيبك رفقاء النبي في الجنة يا رب. يا رب لا يتخلف واحد الآن عن جنة الفردوس يا رب. يا رب ذكرنا بهذا الكلام وبهذه الجلسة في الجنة يا رب. ذكرنا يوم القيامة أنك غفرت لنا هذه اللحظة يا رب. يا رب لا يتخلف واحد ممن يسمع الآن عن الجنة. يا رب لا تنتهي هذه الحلقة إلا وقد أعتقتنا وغفرت لنا وتبت علينا. يا رب استجب، يا رب استجب. آمين آمين آمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.